مرحبا بكم أصدقائي. اليوم سنرى في هذا الفيديو لا فليكسيون سامبل، بحيث لا فليكسيون سامبل اللي غنشوفو فيها لا فليكسيون سامبل pour une section rectangulaire et pour une section en T. بحيث غنشوفو فيه c'est quoi une flexion simple et c'est quoi une flexion composée. بحيث comment calculer les ferraillages d'une poutre en rectangulaire et en T. وغنشوفو le dimensionnement ديال la poutre etc. ان شاء الله. هنا كنتسالو c'est quoi une flexion simple، بحيث غناخدو une poutre avec ses appuis ديالها. donc une poutre avec ses appuis ديالها بحيث غتكون شارجي. هذا هو الكا العام اللي كنشوفوه دون لي باتيمون دون لي كونستركسيون، بحيث لا بودر عليها اون شارج ريبارتي، بحيث هاد لا شارج ريبارتي كتجينا من لا دار، وكل دالة كتعطينا نسبة من لا شارج، كل دالة كتعطينا نسبة من لا شارج حسب لو تيب حسب التيب ديال لا دال. بحيث هاد لا بودر غتاخد هاد لا شارج، بحيث هاد لا بودر غتاخد واحد النسبة ديال لا شارج، بحيث النص ديال لا شارج غتمشي لنا في هاد لو بوطو، وبحيث النص الاخر ديال لا شارج غيمشي لنا لو بوطو الاخر. بحيث عندنا هاد لا بودر ملي كتكون عليها واحد لا شارج ريبارتي، بحيث هاد لا شارج ريبارتي كينتج عندنا واحد انفليكسيون. هاد لا فليكسيون بشكل عام هي لا فليكسيون سامبل، بحيث لا كانت عندنا اون بودر كي شارجي كينتج عليها واحد لا شارج وكينتج عليه واحد اون فليكسيون، وهذه هي لا فليكسيون سامبل. دونك هنا عندنا هاد لا بودر افيك سي زابوي ديالها، اذا على واحد لا شارج ريبارتي. قلنا هاد لا شارج ريبارتي على هاد لا بودر على لا بودر كينتج عليه واحد لا فليكسيون، ولكن نفترضوا ان هاد لا بودر اللي عندنا دابا عليها واحد لو مومون. اذا قلنا كاين اون فليكسيون وتزاد لينا واحد لو مومون. هنا كنستنتجوا انه il y a un moment, il y a un effort normal plus un moment. هاد لو مومون هذا كينتج عليه انه سي اون فليكسيون كي كومبوزي، سي اون فليكسيون كومبوزي. هذا غنشوفوه من بعد، ولكن هنا غنشوفوا لو كالعام اللي في هاد الفيديوهات الجايه غنشوفوا لو كالعام ولا فليكسيون سامبل، ومن بعد غنشوفوا كومبوزي باذن الله. مرحبا بكم اصدقائي، وتتمة على الدرس ديال لو بيتون ارمي pour une flexion simple. إذا لا بغينا نكالكوليو ولا dimensionnement d'une poutre en section rectangulaire en état limite ultime، كنعتمدو على هاد لو دياغرام. أولهم pour dimensionner une poutre خاصنا نعرفو لي دوني. أولهم لي دوني اللي خاص يكونوا عندنا هما لي دوني جيومتريك. إذا كوم دي بي و اش ديال لا بودر. اذا غنوريكم كيفاش. اذا مثلا اذا خدنا اون بودر غنشوفوا لي جيومتري ديالها، مثلا من هنا حتى لهنا لا ديستونس ديالها دونك كنسميوها بي، خصك تكون عارفها. وايضا الاش ديالها لا ديستونس من هنا حتى لهنا، هذه هي الاش ديال لا بودر. دونك حنا ملي كنديمونسيونيو هاد لا بودر غادي نجبدو لي زارماتور. هاد لي زارماتور طوندو، لي زارماتور انفيريور، لي زارماتور طوندو. اذا لاحظنا مزيان ان مثلا الا مشينا للشونتي مثلا ما عمرنا ما غادي نشوفو لي زارماتور انفيريور بوحدهم، ضروري غيكون معاها دي زارماتور سوبيريور ضروري.
اذا هنا كنتسائلوا امتى كنستعملوا هاد لي زارماتور الفوقانيين. كاينين حالات. الحاله الاولى هو انه سون دي زارماتور دو مونتاج. اذا لي زارماتور دو مونتاج ما كنكالكولوهمش ولكن كنحطوهم سون بوغ سون دي زارماتور دو مونتاج. بعد المره كنحطوا لهم في الديمونسيون ديالهم 8 الديمونسيون ديال الحديد ديالو الديامتر ديالو 8 كنحطوهم بلا ما نكالكوليهم ما والو، غير كنكالكوليو لي زارماتور طوندو. هاد لي زارماتور طوندو هما اللي كنكالكوليوهم. ولكن كاين بعض الحالات اذا كانوا لي زارماتور خاصنا اجوتو لي زارماتور دو كومبريسيون. اذا في بعض الحالات خاصنا اجوتيو دي زارماتور دو كومبريسيون. هاد لي زارماتور كنزيدوهم غنشوفوا من بعد امتى غنزيدوهم. اذا عندنا جوج حالات. كاين الحاله الاولى اللي كسون دي زارماتور دو مونتاج ما كنكالكوليوهمش ولكن كنحطوهم، غير كنكالكوليو غير لي زارماتور طوندو. اما كاين في الحاله الثانيه اللي خاصنا نكالكوليوهم، خاصنا نزيدو لي زارماتور دو كومبريسيون. سون دي زارماتور كومبريمي. كناجوتيو دي زارماتور كومبريمي. دونك من اجل التذكير ان المسافه من هنا لا ديستونس من هنا لهنا كنقولوا لها اش، ولا ديستونس من هنا حتى لهنا كنقولوا لها بي. ولكن ايضا لا ديستونس من هنا حتى لهنا حتى لي زارماتور طوندو هي دي، عقلوا عليها. وايضا لا ديستونس من هنا حتى لهنا لي زارماتور كومبريمي كنسميوها دي بريم. هادو مهمين لان غيساعدونا في الكالكول. هاد لي جيومتري خصنا نعرفوهم. من اجل التذكير كاين عندنا جوج حالات. هاد لي زارماتور قلنا فوقانيين كنكالكوليو لي زارماتور طوندو ولكن ما كنكالكوليوش هاد الفوقانيه، غير كنزيدوهم كوم سون دي زارماتور دو مونتاج اللي كنحطو الديامتر ديالهم غالبا سي ان ديامتر دو 8. اما كاين الحاله الثانيه، هي الحاله الثانيه كنستعملو كنكالكوليو بعض المرات خصنا نكالكوليو كنزيدو نكالكوليو باش كناجوتيو لي زارماتور دو كومبريس لي زارماتور كومبريمي كنكالكوليوها. غنوريكم من بعد كيفاش كنكالكوليو وكلشي ان شاء الله. مرحبا بكم اصدقائي وتتمة على الفيديوهات السابقة. اذا قلنا خصنا لي دوني، قلنا مثلا لو بي. هنا لو بي هو لا ديستونس من هنا حتى لهنا، وعندنا دي قلنا لا ديستونس من راس هنا ديال لا بودر حتى لي زارماتور طوندو. عاوتاني من دي بريم من راس ديال لا بودر حتى لي زارماتور كومبريمي. و اف سي 28 هي لا اف سي 28 هي لا ريزيستونس على كومبريسيون. وعندنا اف او هي لا ليميت الاستيك ديال لاسيي. و اش لا ديستونس من راس ديال لا بودر حتى راس ديال لا بودر هنا. دونك باش نكالكوليو لو فيراياج، دونك pour calculer le ferraillage خاصنا نكالكوليو لو مو. هاد لو مو كنكالكوليوه اترافير خاصنا نعرفو شنو هو لو مومون. هاد لو مومون راه مهم، هو اللي خاصنا نكالكوليو، هو المهم. اهم حاجه باش تكالكولي الفيراياج خاصك تعرف كيفاش تكالكولي لو مومون، ومهم جدا. وعاد كديفيزي باغ بي كما بي فوا دي كاري فوا لا كونترانت دو بيتون. دونك باش نعرفوا اشنا هو لو مومون كيفاش غنخرجوه. مثلا هنا عندنا اون بوتر كي ايزوستاتيك سور دو زابوي، اذا هي انها شارجي. دونك لا بغينا نعرفوا لو مومون ماكسيمال ديالها، هاد لو مومون ماكسيمال خاصنا نكالكوليو ان لو مومون ماكسيمال ايتيغال ا بي. بي هي لا شارج اللي على لا بوتر فوا ال هي فوا ال كما قلنا انها هي لا ديستونس
L هي la distance entre la poutre من هنا حتى لهنا L carré sur 8. Donc là بغينا calculer le moment maximal هي P fois L carré sur 8. وبداك لو مومون ماكسيمال هو باش غنخرجو لو فيغاياج غيساعدنا في لو فيغاياج باش نلقاو الفيغاياج. دونك هنا قلنا ان لو مومون ماكسيمال مثلا عندنا اي بوتر ايزوستاتيك كيكون في لو ميليو. لو مومون ماكسيمال هو بيه باش غنساعدنا باش نلقاو لو ديمونسيونمون دو فيغاياج. اذا مثلا اذا كانت عندنا اون كونسول مثلا ابوي عندنا اون ابوي وعندنا اون بوتر هنا اون كونسول، اذا لو مومون ماكسيموم ديالها غيكون في الراس ديال لابوي هنا كما كنشوفوا هنا غيكون في الراس ديال لابوي. وبهذاك لو مومون ماكسيمال ديالها باش غنفيرايو باش غيساعدنا باش نلقاو لو فيراياج، حيت لو مومون غيساعدنا يساعدنا في الكالكول ديال الفيراياج. دونك pour calculer on doit calculer mu. هاد لو mu égal لو مومون هو اللي قلنا خصنا نلقاوه sur le B كما قلنا هنا لو B هو اللي كنشوفو دابا هنا في الشكل، وأيضا فوا لو دي كاري قلنا من الراس ديال لابودغ حتى لي زارماتور طوندو دي كاري فوا لا كونترانت دو بيتون. دونك لا كونترانت دو بيتون كما قلنا ها هي كتبتها هنا، لو كونترانت دو بيتون خاصها تكون ميغا باسكال إيكال 0,85 فوا اف سي 28 لا ريزيستونس على كومبريسيون اللي كتعطى غالبا كتكون 25 ميغا باسكال. المهم حسب البروجي وحسب خاص تعرف اشنو اف سي 28 شحال كتساوي عندك sur la coefficient de béton اللي كتساوي 1,5. دونك خاصنا اول حاجه ترد بالك في خاصك تعرف ان المومون راه بميغا نيوتن. دونك حيت هنا لا كونترانت دو كومبريسيون لا كونترانت دو بيتون راه بميغا باسكال، دونك لو مومون خاصو يكون ميغا نيوتن. دونك خاصك تحدي مع التحويل. دونك انا قلنا هنا عطيتكم واحد هنا 1 طون ايتيكال 0,01 ميغا نيوتن. دونك ضروري دير التحويل، الا كانت عندك بالطون تحولها لميغا نيوتن، الا كانت عندك بالكيلوغرام خصك تحولها للطون وتحولها لميغا نيوتن. المهم ضروري تحدي مع الوحدات. دونك هنا قلنا ان لا كونترانت دو بيتون راه بميغا باسكال، دونك لا مومون راه ميغا نيوتن. ضروري خصك تحدي مع الوحدات باش ما تغلطش باش ما تغلطش. دونك ملي كنحسبوا هاد مي كنقارنوها بمي ار. هاد مي ار هي ان كما كنشوفوها هنا مي ار ايتيكال ا زيرو. كيفاش كنحسبوها؟ ان مي ار كنحسبوها 0,8 فوا الفا ار عامل واحد موان 0,4 فوا الفا ار. والفا ار كنحسبوها 3.5 في 10 أس ناقص 3 على 3.5 في 10 أس ناقص 3 بلس إبسيلون أو. دونك بصفة عامة حنا إذا خدمتي لا ليميت إلاستيك اف او ديال 400 ميغا باسكال يو ار إيتيكال 0,391. إلا خدمتي ب اف او ديال 500 ميغا باسكال مي ار إيتيكال 0,372. وغالبا كنخدمو ب ديال 500 ميغا باسكال ديال او اديرون يو ار كتساوي 0,372 ميغا باس يو ار كتساوي 0,372. دونك اذا كانت عندنا مي اي انفيريور او ايكال ا مي ار راحني غالبا كنكونوا في لو بيفو ا، واذا كانت مي اي سوبيريور مي ار راحني كنكونوا في لو بيفو بي.
دونك إذا كانت عندنا مي انفيريور و إيكال مي ار، راح قلنا أنه نكونو في بيفو أ، و لو بيفو أ راه هو qui correspondant à un allongement maximal, des aciers tendus, un allongement maximal à des aciers tendus, Donc les aciers هنا في les pivots A خاص يخدموا مزيان. Donc les aciers tendus خاص يخدموا مزيان. L'objectif هو نخدموا les sections au maximum. Et dont le pivot B correspond à un raccourcissement maxi de béton comprimé. هو أن correspondant à un raccourcissement maximal de béton comprimé. مثلا هنا خدنا une poutre qui est chargée, elle a des charges. Il y a une poutre, elle a des charges كما كنشوفو هنا. اش كيطرى لهاد لابوتر؟ كنلاحظوا انها يسفليشي، انها غتفليشي لينا كما كنشوفوا هنا يسفليشي. دونك هنا من لابوتر ملي كتفليشي هنا كنلاحظوا ان لتحت هنا كيطرى ان لونجمون، ان كيطرى واحد لا لونجمون هنا، ان لابوتر هنا يسفيسيور، هنا كطرى فيه اون تراكسيون، كطرى لا تراكسيون. دونك هنا لابوتر هنا يسفيسيور، وفي الفوق هنا يسو كومبريم، كتكومبريما هنا لابوتر كي بحال هنا كتقعر في هاد البلاصة يسو كومبريم. دونك هنا كنلاحظوا ان لابوتر كتقسم على جوج، ان كنلاحظوا ان لتحت كيطرى اون تراكسيون، الفوق كطرى لا كومبريسيون فوق. دونك هنا لتحت قلنا كطرى اون تراكسيون يا ان لونجمون. دونك هنا علاش كنديرو في لابوتر، هنا عندنا في لابوتر كنديرو لي زارماتور لتحت كما كنشوفو هنا. بما كنعرفو ان لو بيطون هو راني في التراكسيون، انه ما كيخدمش مزيان في التراكسيون، كيخدم في لا كومبريسيون مزيان. دونك في لا تراكسيون هنا باش نساعدو لو بيطون باش ما يتفشيراش لينا كنديرو في التحت هنا، كنديرو هنا في التحت كنديرو لي زارماتور طوندو، حيت هنا البيطون باش يخدم لنا مزيان، يخدم لنا مزيان دون لا تراكسيون كنديرو لي زارماتور هنا. دونك هنا وبالنسبه لا بارتي سوبيريور كندير ما كنديروش لي زارماتور، غير كنديرو دي زارماتور دو ديباناج، لان هنا لو بيطون في الفوق كيخدم على كومبريسيون مزيان، ولكن كنديرو غير في التحت باش يشد في حال التراكسيون، حيت البيطون ما كيخدمش مزيان في التراكسيون كنديرو لي زارماتور في التحت، الفوق كنديرو دي زارماتور دو ديباناج، كنديرو لي زارماتور ديال اشويت. دونك في حالة إذا كنستعملو لي زارماتور كومبريمي، في حالة إذا كان في هاد الحالة كيخدم توتالمون، il y a un raccourcissement maximal de béton comprimé كبحال dans le pivot B. Donc في هاد الحالة dans le pivot B, le pivot B correspondant à un raccourcissement maximal de béton comprimé. هنا في هاد الحالة غنستعملو les bétons غنستعملو les aciers supérieurs، les aciers supérieurs. Donc هنا في les armatures supérieures هنا correspond à un raccourcissement maximal de béton comprimé اللي كيكون ما خصوش يتجاوز 3.5 pour 1000. إذا كنستنتجو أنه لي زاسيي كومبريمي ملي كيوصل في هاد الحالة هنا ملي كنقولو أن هي ان راكورسيسمون ماكسيمال، في هاديك الحالة غنحتاجو هاد لي زارماتور كومبريمي اللي خاصنا نحسبوهم، دونك ملي كنحسبو مي ديالنا، ملي كنحسبو المي، ملي كنلقاو لا مومون وهداك الشيء كنحسبو مي، كنقارنو مي
avec mu r. Donc كتكون mu inférieur ou égal à mu r. إذا كانت mu r كبر من mu donc غنمشيو لهاد غنكالكولو في هاد لا بارتي dans cette partie غنكالكولو في هاد لا بارتي غنكالكولو في هاد لا بارتي دونك ملي غنكالكولو في هاد لا بارتي كنعرفو أن نفترضو أن خدمنا اف او ديال ليميت الاستيك ب 500 ميجا باسكال غالبا كنخدمو ب 500 ميجا باسكال اذا مو ار كتساوي 0.372 اذا كانت مو انفيريور اذا كانت 0.372 كبر من مو دونك غنجيو لهنا دونك حني غنقولوا ان في لو بيفو 1 دونك لو بيفو 1 غنحتاجو غير لي زارماتور طوندو دونك هذيك لي زارماتور طوندو ما نحتاجوش لي كومبريمي غنحتاجو غير لي طوندو اول ما نكالكولي لا كونترانت ديال لاسيي اف او عندنا ليميت الاستيك اف او كتساوي 500 ميجا باسكال وعندنا هاد الكويفيسيون داسيي اللي كتساوي 1.15 دونك كتساوي عندنا 1.15 دونك غنحسبو الفا دونك الفا يتيكال 1.25 عامل 1 موان لا راسين ديال 1 موان 2 مي راه عندنا محسوبه مي راه عندنا محسوبه اللي كنا حاسبينها هاد مي حاسبينها ها هي عندنا هنا وغنكالكوليو زد هاد زد دي كنعرفو شنو هي دي هي هادي اللي وريتكم هي دي عامل لي 1 موان 0.4 فوا الفا والفا راه حاسبينها الفا ديالنا حاسبينها دونك هاد لي زارماتور لا يكونوا طوندو لو مومون راه حسبناه في الاول هاد لو مومون راه لقيناه على زد راه هي حاسبينها دونك فوا لا كونترانت ديال لاسيي هي اللي حسبناها لنا هذه هي لا كونترانت داسيي اللي حسبنا هي اف او سور لا كونت سور لا كوفيسيون دو سيكوريتي غنلقاو لاسي هاد لاسي اللي غنلقاو هاد لاسي كيكون بالمتر كاري دونك لو متر كاري باش نحولوه سنتيمتر كاري خاصنا نضربوه في 10 أس 4 نضربوه في 10 أس 4 وملي غنلقاو بالسنتيمتر كاري ملي غنلقاو بالسنتيمتر كاري غنمشيو للطابلو دي زاسي دي سيكسيون من تما غنلقاو شحال خاصنا من سيكسيون واش لي زارماتور وديالاش واش ديال 10 ولا 12 هادشي كله غنشوفوه في التمارين ان شاء الله مقبله ان شاء الله باذن الله. مرحبا بكم اصدقائي وتتمة على الفيديوهات السابقه غنقوم بواحد التمرين غناخدو une poutre sollicitée par un moment de flexion بحيث عندنا le moment est égal le moment MU est égal 0,05 méganewton fois le mètre بحيث لا poutre عندها une section rectangulaire كما كنشوفوا في الصورة هنا بحيث أن عندنا في المعطيات أن H est égal 40 سنتيمتر و B est égal à 20 سنتيمتر و D غتكون عندنا كتساوي 40 غنقصو منها لونغوباج هو 5 سنتيمتر بحيث غتساوي عندنا D غتساوي عندنا 35 سنتيمتر دونك المعطيات ديال هاد لابوتر هو ان كنعرفو ان اش كتساوي 40 سنتيمتر كما كنشوفو لنا 40 سنتيمتر وعندنا بي إتيكال 20 سنتيمتر لو بي إتيكال 20 سنتيمتر و دي من هنا من الراس ديال لابوتر حتى لي زارماتور طوندو هي 35 سنتيمتر كتاخد 40 كتنقص لنا لونغوباج كنقص عندنا لونغوباج هو 5 سنتيمتر كيعطيك 35 سنتيمتر دونك 40 ناقص 5 35 سنتيمتر
و اف سي 28 تعطتنا في المعطيات ان 25 ميجا باسكال 25 ميجا باسكال، ولا ليميت الاستيك ديال لاسي هي 500 ميجا باسكال. دونك في التمرين خاصنا نكالكوليو لو فيغاياج دو لا بودر. خاصنا نكالكوليو لو فيغاياج ديال هاد لا بودر. Donc, pour calculer le ferraillage de la poutre, غنشوفو هنا لي دوني. المومون MU تعطانا في التمرين هو 0.05 ميغا نيوتن فوا لو متر. هذا هو المهم حيت غيساعدنا بيه باش نديرو الفيراياج. دونك عندنا لو مومون قلنا 0.05 ميغا نيوتن فوا لو متر. دونك وعندنا بي هي 20 سنتيمتر، عندنا دي هي 35 سنتيمتر، عندنا اف سي 28 هي 25 ميجا باسكال، عندنا ليميت الاستيك 500 ميجا باسكال. اذا هنا غنكالكوليو لو مي. اذا هنا عندنا المعطيات باش نكالكوليو مي اتيكال ا لو مومون سور بي fois d carré fois la contrainte de béton. Donc, أولهم خصنا نكالكوليو la contrainte de béton. Donc, la contrainte de béton قلنا كتساوي 0,85 fois FC28 sur la coefficient de béton, la coefficient de sécurité de béton. Donc, est égal, donc 0,85 fois FC28 اللي كتساوي 25 ميجا باسكال sur 1,5 la coefficient de béton, donc est égal à 14,16 ميجا باسكال. 14,16 ميجا باسكال. Donc نكالكولينا la contrainte de béton. Donc mu est égal à le moment sur B fois D carré fois la contrainte de béton. إذا تساوي 0, le moment 0,5 اللي تعطانا في التمرين على عطاتنا عندنا بي est égal à 20 سنتيمتر غنحولها للمتر دونك 0,2 وعندنا دي هي 0,35 هي كنحولها للمتر كاري فوا غنضربوها في 14,16 لا كونترانت دو بيتون دونك ميو كتساوي عندنا 0,144. إذا هنا خصنا نقارنوها ب مي ار. إذا حنا هنا عطيتكم مي ار شحال كتساوي. إذا كنا كنتعاملو مع كنا كنخدمو اف او كتساوي 400 ميجا باسكال، مي ار كتساوي 0,391. إلا كنا كنخدمو حنا في التمرين دابا عندنا 500 ميجا باسكال دونك لا ليميت إلاستيك دونك اف او est égal ديال 500 ميجا باسكال مي ار كتساوي 0,372 دونك مي ار est égal à 0,372 دونك هي راه كبر من مي. إذا هنا كنستنتجو أن مي ار est supérieur à mu دونك هنا ما عندناش لي زارماتور كومبريمي. دونك هنا غنتعاملو في هاد الجهة هنا اللي كنشوفو غنخدمو بهاد غنخدمو في هاد الجهة اللي ما فيهاش on pas les armatures comprimées. عندنا غير les armatures tendues. عندنا les armatures tendues. دونك خرجت لنا مي ار اللي كتساوي 0,372 كبر أو تساوي كبر من تساوي مي اللي كانت خرجت لنا 0,144. إذا هنا كبر mu r est supérieur ou égal à mu, donc on n'a pas les armatures comprimées. Donc في البيفو A هذا البيفو A دونك كنعتمدو على الجهة الأخرى هنا هاد لي فالور هنا باش نكالكوليو
les armatures tendues. إذا خصنا أولهم هنا عندنا غنكالكوليو la contrainte d'acier. La contrainte d'acier est égale FE, la limite élastique, sur le coefficient de sécurité de l'acier. إذا FE كتساوي عندنا 500 ميجا باسكال على 1.15 لو كوفيسيون ديال لاسي كتساوي عندنا غنحسبوها غتساوي عندنا 434,782 ميجا باسكال. دونك لا كونترانت هنا ديال لاسي 434,782 ميجا باسكال. إذا هنا عاوتاني خاصنا من بعد غنكالكوليو الفا كنعرفو انها كتساوي 1.25 عامل لواحد موان الغاسين ديال واحد موان جوج فوا مو راه حسبناها من قبل. اذا كتساوي 1.25 عامل لواحد موان لاغاسين واحد موان جوج غنضربوها في مو هي 0.144. دونك في الاخر غتخرج لنا الفا كتساوي 0.195. دونك الفا كتساوي عندنا 0.195. دونك من بعد غنكالكوليو زد كما كنشوفوا هنا ان زد كنعرفوا انها كتساوي دي عامل لواحد موان 0.4 فوا الفا، والفا حسبناها قبل كتساوي 0.195. دونك غنكالكوليو زد 0. دي كتساوي عندنا 0.35 عامل لواحد موان 0.4 فوا الفا اللي كتساوي عندنا 0.195. دونك كيساوي عندنا زد كتساوي عندنا 0.3227 متر بالمتر زد بالمتر. دونك غنحسبنا زد كتساوي عندنا 0.3227 متر. إذا غنكالكوليو هنا لي زارماتور طوندو لي سيكسيون طوندو. دونك كتساوي عندنا أنا لو مومون راه عندنا هو 0.05 زد راه حسبناها هي 0.3227 وعندنا لا كونترانت داسيي هي كتساوي عندنا حسبناها قبل هي 434,472. دونك غنحسبو لي زارماتور طوندي. دونك 0.05 على 0.3227 فوا 434,482. إذا كتساوي عندنا هادشي غيساوي عندنا 3.56 في 10 أس ناقص 4 متر كاري. دونك حسبنا لي زارماتور طوندو لقينا هي 3.56 في 10 أس ناقص 4 متر كاري. دونك خصنا نحولوها لسنتيمتر كاري. فاش غنضربوها في 10 أس 4 غتعطينا لي زارماتور طوندي كتساوي 3.56 سنتيمتر كاري. دونك كالكولينا لي زارماتور طوندو كتساوي عندنا 3.56 في 10 أس ناقص 4 متر كاري. خاصنا نحولوها لسنتيمتر كاري غنضربوها في 10 أس 4. دونك لي زارماتور طوندو إيكال 3.56 سنتيمتر كاري. دونك كالكولينا les sections tendues les armatures tendues. دونك لقينا هي 3.56 سنتيمتر كاري بالنسبة للتمرين 3.56 سنتيمتر كاري. إذا غنحتاجو الطابلو. علاش كنحولو بالسنتيمتر كاري؟ حيت لأن في الطابلو كيخدم غير بالسنتيمتر كاري. دونك حولنا للسنتيمتر كاري لقينا أن لي زارماتور طوندي كتساوي 3.56 سنتيمتر كاري. غنمشيو للطابلو. دونك هنا الطابلو فيه هنا لي ديامتر ديال الحديد
وعندنا شحال من برا غنحتاجو. هنا عندنا لو ديامتر، بحال هنا عندنا 6 8 كنستعملوهم في لي كادر، غالبا في لي كادر، ومن 10 حتى ل 25 كنستعملوهم في لونجيتيدينال. بالنسبه للباتيمون غالبا ما كنفوتوش 25 في الديامتر. اذا هنا لقينا شحال لقينا 3.56. اذا غنجيو للطابلو، مثلا هنا في الديامتر 12 شحال غنحتاجو؟ لاحظنا ان 3 البارات ديال 12 عطاتنا 3.39. دونك غنحتاجو هنا 3 البارات ديال 12، ولا غنحتاجو كاع 3 البارات ديال 14 باش نكونو اكثر سيكوريزي اكثر. دونك راه غنختارو ناخدو 3 البارات ديال 14 هي 4.62. راه فايته داكشي اللي خرج لينا. ولا ناخدو 3 البارات ديال 12، ولا كاع ناخدو 5 البارات ديال 10. 5 البارات ديال 10 عطاتنا 3.93. اذا قلنا هنا في التحت زارماتور طوندي هما اللي كنحسبو دابا. قلت لك غنحتاجو 3 البارات ديال 12، كما قلت لك راه 3 البارات ديال 12 خرجت لينا 3.39. دونك راه فتنا غنحتاجو 3 البارات ديال 12، ولا غنحتاجو 3 البارات ديال 14 لا بغينا اكون اكثر سيكوريزي. 3 البارات ديال 14. وفي الفوق راه كنديرو المونتاج الفوق، حيت ما يمكنش غتخلي البارة غدير لي زارماتور تحت وما ديرهمش الفوق. في الشونتي راه كتلقى الفوق والتحت. دونك راه هنا غنديرو البارة ديال المونتاج، اما دير 3 ديال 8 ولا 3 ديال 6. اذا هنا البارات ديال 8 و 3 البارات ديال 6. مرحبا بكم أصدقائي، وتتمة على الفيديوهات السابقة. الآن سنرى حالة الثانية، هي عندما كتكون مو أكبر من مو ار. إذا كانت مو أكبر من مو ار، إذا كما قلنا في الأول خاص يكون عندنا متوفر لو مومون، خاصنا نحسبوه، خاصنا نلقاوه. إلا كان عندك شي بروجي خاصك تعرف لو مومون ديال لابودغ. خاصك بي قلنا كما هنا اللي كنشوفو في الصورة، بي ها هي. وبالنسبة للدي راه هي من راس ديال لابودغ حتى لي زارماتور طوندو. وعندنا دي بريم من راس ديال لابودغ حتى لي زارماتور كومبريمي. وعندنا اف سي 28 كتاخدها حسب البروجي، اما تكون 25 ميجا باسكال حسب التمرين، حسب البروجي اللي عندك. اف او هي لا ليميت الاستيك داسيي، حتى هي خصك تكون عارفه. حنا كناخدوها مثلا غناخدوها حنا 500 ميجا باسكال. وعاد هنا غنكالكولي مو كنعرفو انها كتساوي لو مومون ام او، لو مومون على بي فوا دي كاري فوا لا كونترانت دو بيتون. لا كونترانت دو بيتون. عندما نحسب مو، هاد مو كنحسبوها وكنلقاوها انها سيبيريور ا مو ار، كنلقاوها سيبيريور ا مو ار. هنا كنستنتجو اننا عندنا لي زارماتور كومبريمي. اذا حنا في لو بيفو بي، هاد البيفو بي انه كاينين لي زارماتور كومبريمي. اذا الا بغينا نعرفو اشنا مو ار راه كما قلنا انها كتساوي 0.8 فوا الفا ار عامل لواحد موان 0.4 فوا الفا ار. الفا ار كيفاش كنحسبوها؟ الفا ار كنحسبوها انها كتساوي 3.5 باغ 1000، 3.5 في 10 أس ناقص 3 على 3.5 في 10 أس ناقص 3 بلس إبسيلون أو. أشنو هي إبسيلون أو؟ هي إبسيلون أو كتساوي كما كنشوفو هنا اف أو. اف أو هي لا ليميت إلاستيك ديال لاسي على لا غاما اس، هي لا كويفيسيون داسي، هي كتساوي 1.15 فوا او اس. او اس كنعرفوه هو لو موديل، هو موديل الاستيك، الموديل ديال الاستيسيتي. والموديل ديال الاستيسيتي ديال لاسي كيساوي 200,000 ميجا باسكال. اذا هذه غير باش نوريك كيفاش كتكالكولي مو ار. حسب التمرين باش ما تبقاش كاع
ديريكت تحسبها، كنعطيو تحفظ هذه كاع تحفظها. غالبا كنخدمو في البروجي اف او كتخدم ب 500 ميجا باسكال، ميو ار ديالها ديريكت كتساوي 0.372. ولا خدمتي ب اف او 400 ميجا باسكال راه كتساوي يو ار كتساوي ميو ار كتساوي 0.3 كتساوي 0.391. وغالبا الا خدمتي اف او راه اف او راه قلنا 500 ميجا باسكال، خديتها 500 ميجا باسكال راه هي كتساوي يو ار كتساوي ميو ار كتساوي 0.372. هذا تحفظهم ديريكت تحطهم بلا ما تبقى تحسب فيهم. بغيتي تحسب وتاكد راه وريتكم كيفاش كتحسبها. اذا ملي كتحسبها الا لقيتيها صغر من ميو ار، اذا كانت ميو كبر من ميو ار عرف انه عندنا لاسيي كومبريمي، ان عندنا لي زاسيي كومبريمي. دونك حني راه في لو بيفو بي. اذا من كنلقاو مو سوبيريور ا مو ار هنا كنعرفو انه كاين لي زارماتور كومبريمي. دونك حني راه في البيفو بي. دونك غنحسبو دابا نحسبو ليبسيلون سي. ابسيلون سي هي لا ديفورماسيون ليميت دو كومبريسيون، انها كتساوي غنكالكوليوها كتساوي هي 3.5 10 أس ناقص 3 بلس إبسيلون أو. إبسيلون أو عرفنا كيفاش كنكالكوليوها، هي أنه إبسيلون أو تساوي إف أو هو لا ليميت إلاستيك ديال لاسي اللي كتساوي 500 ميغا باسكال على غاما إس هي لو كوفيسيون دو سيكوريتي كيساوي 1.15 فوا أو إس. أو إس هو 200,000 ميغا باسكال، هو موديل l'élasticité عامل كنضربو في دي موان دي بريم على دي. دي كنعرفو شنو هي، دي هي من الراس ديال لابوتر حتى لي زارماتور طوندو، و دي بريم من الراس ديال لابوتر حتى لي زارماتور كومبريمي. اذا قلنا دي موان دي بريم على دي موان الفا او ابسيلون او. ابسيلون او راه وريتكم كيفاش راه كتحسبوها، هي اف او على غاما اس فوا او اس الموديل الاستيسيتي. اذا ملي كنحسبوا هاد ليبسيلون سي اللي هو كيمثل لنا لا ديفورماسيون ليميت دو كومبريسيون كنقارنوها مع ابسيلون او. سي ابسيلون سي est supérieur ou égal à epsilon e هنا كنعرفوا ان لا كونترانت دو كومبريسيون كتساوي اف او اللي خدناها 500 ميغا باسكال على غاما اس. غاما اس كنعرفوها كتساوي 1.15. إذا كانت إبسيلون أو راه سيبيريور، إلا كانت إبسيلون سينون إلا كانت إبسيلون أو سيبيريور أ إبسيلون سي اللي كتمثل لنا لا ديفورماسيون دو كومبريسيون، غناخدو لا كونترانت هنا لا كونترانت دو كومبريسيون كتساوي أو إس اللي خدنا 200,000 ميغا باسكال هو الموديل ديلاستيسيتي فوا لإبسيلون اللي خرجناها الفوق هي la déformation limite de compression epsilon c. صافي كنحسبوا لا كونترانت ديالنا دو كومبريسيون. اذا ملي كنحسبوا لا كونترانت دو كومبريسيون اللي كنشوفوها هنا، اذا غنحسبوا لو مومون غنحسبوا لو مومون ار. لو مومون ار كنعرفوا كيساوي هو مو ار فوا بي فوا دي كاري فوا لا كونترانت دو كومبريسيون. Donc, la contrainte de compression de béton. La contrainte de compression de béton. هي اللي عندنا هنا كنعرفوها la contrainte de compression de béton كتساوي عندنا 0.85 فوا اف سي 28 على لا كوفيسيون دو بيتون اللي كيساوي عندنا 1.5. إذا غنحسبو من هنا غنحسبو لو مومون ار، غنحسبو لو مومون ار. إذا من بعد غنحسبو زد ار. زد ار كتساوي عندنا هي دي عامل لواحد موان 0.4 فوا إبسيلون ار. إبسيلون ار راه هي اللي عندنا هنا. إبسيلون ار كتساوي 3.5 في 10 أس ناقص 3 على 3.5 في 10 أس ناقص 3 بلس إبسيلون أو. إبسيلون أو عندنا هنا هي كتساوي اف أو على
gamma S fois ES le module élasticité. إذا هنا غنحسبو الزد إلا عندنا هنا غنحسبو الزد. دونك ملي كتحسب لو مومون ار وكتحسب زد ار هنا خصك تحسب لي زارماتور tendus et les armatures comprimées. دونك لي زارماتور كومبريمي هما اللي كيكونوا الفوق هما هادو لي زارماتور كومبريمي ولي زارماتور طوندي هما اللي كيكونوا لتحت. دونك هنا الاولى غنحسبوا ابريم كيمثلوا لينا لي زارماتور كومبريمي. دونك كنشدوا لو مومون مو ار، لو مومون مو ار هو اللي عندنا في الاول اللي هنا كنحسبوه موا لو مومون ار هو اللي حسبناه قبل على دي موا دي بريم كما كنشوفوا فوا لا كونترانت دو كومبريسيون. وكنحسبوا من هنا كنحسبوا لي زارماتور كومبريمي، ومن تما كنشوفوا الجدول وكنعرفوا شنو هما لي زارماتور ديالاش وداكشي. ومن بعد كنحسبوا لي زارماتور طوندو. لي زارماتور طوندو هما اللي كيكونوا لتحت كما كنشوفوا هنا، هما اللي كيكونوا لتحت هما كيساويو كتحسبها لو مومون ار حسبناه على لو زد ار بلس لو مومون مو موا لو مومون ار على دي موا دي بريم كلشي عامل ليبسلون غاما اس. هاد غاما اس راه هي لو كوفيسيون ديال لاسي كيساوي 1.15 على اف او 500 على اف او كتساوي 500 ميغا باسكال. مرحبا بكم أصدقائي، وتتمة على الفيديوهات السابقة غناخدو دابا واحد البوتر لي لا هوتور ديالها 70 سنتيمتر ولا لارجور ديالها 30 سنتيمتر بي، وعندنا دي من الراس ديال لا بوتر حتى لي زارماتور طوندو 65 سنتيمتر، ولونغوباج عندنا 5 سنتيمتر، وعندنا لا بورتي ديال لا بوتر هي 6 متر. غناخدو هنا لا شارج بيرمانونت اللي كتساوي 2.1 طن على متر لينيير، ولكن هنا ما داخلاش لو بوا بروبر ديال لا بوتر، خاصنا نزيدوها في الكالكول. وعندنا هنا كيو هي لا شارج ديكسبلوطاسيون، خدنا 1.5 طن على المتر لينيير. وعندنا اف او ليميت إلاستيك داسيي 500 ميغا باسكال، وعندنا اف سي 28 25 ميغا باسكال. إذا هنا خاصنا أول حاجة منساوش لو بوا بروبر ديال لا بودر، خاصنا ندخلوها في الكالكول. وأول حاجة خاصنا نكالكولوها هو خاصنا نلقاو لو مومون، خاصنا نحسبو لو مومون. دونك إذا كنعرفو أن عندنا لا بودر اش ديالها كتساوي 70 و بي ديالها كتساوي 30 سنتيمتر. دونك أول حاجة خاصنا نكالكوليو هو لو مومون. إذا لو مومون بما أن لا بورتي ديال لا بودر كتساوي 6 متر، دونك لا بورتي غنعتبرو اون بودر ايزوستاتيك. دونك لو مومون ماكسيمال كيساوي لو بوا اللي كاين على لا شارج ريبارتي فوا لا لونغور كاري سور 8. دونك هاد بي او لا شارج ريبارتي لي على لا بودر، بما ان حنا كنكالكوليو دون ال يو، دونك لو بي او كيساوي 1.35 فوا جي بلس 1.5 فوا كيو، لأننا كنكالكوليو ليطا ليميت أولتيم. إذا بما أننا كنعرفو أن لا شارج ريبارتي اللي على لا بودر راه ما دخلاش لو بوا بروبر ديال لا بودر، دونك ضروري خاصنا ندخلو لو بوا بروبر ديال لا بودر باش ما نغلطوش في لي كالكول. دونك لو بي او كتساوي عندنا 1.35 عامل عامل 2.1 هو الجي اللي تعطاتنا في التمرين بلس لو بوا بروبر ديال لا بودر. لو بوا بروبر ديال لا بودر
هو H هي 0,7 fois B la largeur de la poutre هي 0,3 fois la densité de béton هي جوج فاصلة 5 كتكون طن sur mètre cube طن sur mètre cube جوج فاصلة 5 هذه كلها كتساوي G فيها البوا بروبر ديال لا بوتر بلس G ديالنا بلس غنديرو 1,5 fois la charge d'exploitation اللي عندنا 1,5 دونك كنديرو مجموع ديال كلشي أن بي يو كتساوي عندنا 5,79 طون سور متر لينيير ضروري منغلطوش في طون سور متر لينيير دونك ملي كنخرجو هاد لا شارج بارتي بي ديالنا كنضربوها في لا لونغور ديال لا بورتي ديال لا بوتر هي كتساوي عندنا 6 متر دونك ال عندنا كتساوي 6 متر دونك باش نكالكولو لو مومون ام يو دونك كيساوي عندنا لو بي يو فوا ال كاري سور 8 حنا بي يو راه حسبناها خرجت لنا 5,79 فوا لا لونغور اللي عندنا ديال هي 6 متر درنا في 6 متر كاري سور 8 خاصنا ضروري منغلطوش في الوحدات ديال الكالكول هنا دونك غيخرج لنا الريزولتا 26,05 طون فوا لو متر خاصنا نحولوها ميغا نيوتن باش نحولها لميغا نيوتن كما قلنا خاصنا نديكالو هنا جوج اصفار دونك الميغا نيوتن غتساوي عندنا 0,2605 كديكالو بجوج اصفار هنا غتخرج لك بالطون غتحولها لميغا نيوتن هذا هو الريزولتا اللي غيخرج لينا دونك نكالكولينا لو مومون خاصنا ضروري منساوش نكالكوليو مي دابا دونك مي كما كشنا في لي غولاسيون اللي كانوا قبل ان مي كنكالكوليوها هو لو مومون هنا لو مومون سور بي فوا دي كاري فوا لا كونترانت دو بيتون دونك باش نكالكوليو هاد لا كونترانت دو بيتون غنسبقوها هي الاول لا كونترانت دو بيتون كما شفنا قبل هو كتساوي 0,85 فوا اف سي 28 سور غاما ديال البيتون ديال الكوفيسيون دو سيكوريتي دونك 0,85 غنضربوها في 25 ميغا باسكال قسمة الكوفيسيون ديال البيتون اللي قلنا كيساوي 1,5 من غنكالكوليوها غتخرج لنا 14,16 دونك غنكالكوليو المي ديالنا دونك لو مومون اللي حسبناه لقيناه هو 0,2605 0,2605 لو مومون ميغا نيوتن فوا لو متر على 0,3 بي اللي عندنا هنا ديال لا بوتر فوا دي هاهو هنا 0,65 كاري فوا لا كونترانت دو بيتون غنكالكولي كلشي غنلقاو الميو ديالنا كتساوي 0,145 دونك غنقارنو مي مع مي ار كما شفنا في الشيء السابق كنقارنو مي مع مي ار بما ان عندنا مي صغر او تساوي مي ار عندنا مي ار كبر من مي بحيث ان مي ار وريناكم كيفاش كنحسبوها ديريكت بما ان حنا خدامين 500 ميغا باسكال دونك مي ار ديالها ديريكت كتساوي 0,372 دونك راه كبر من مي من بعد ملي كنكالكوليو هاد كنقارنو كنلقاو مي ار كبر من مي دونك حنا راه في بيفو ا دونك راه
غنحسبو بشكل عادي داكشي اللي شفنا قبل. نحسبو هاد لا كونترانت ديال لاسي. دونك اف او عندنا 500 وعلى لا كوفيسيون دو سيكوريتي داسي هو 1.15. دونك 500 على 1.15 كتساوي عندنا 434.782 ميغا باسكال. دونك من بعد ما كالكولينا مي، دونك غنمشيو نحسبو الفا. الفا كما قلنا كتساوي 1.25 عامل 1 موان لو غاسين ديال 1 موان دو مي. مي راه حسبناها قبل. دونك الفا راه كتساوي عندنا 1.25 عامل ل 1 موان لو غاسين ديال 1 موان دو فوا مي. مي راه كنعرفوها كتساوي 0.145 حسبناها قبل. دونك الفا خرجت لينا 0.196. دونك من بعد من حسبنا الفا غنحسبو زد. دونك زد كتساوي عندنا دي عامل لواحد موان 0.4 فوا الفا. دونك دي راه كتساوي عندنا 0.65 عامل لواحد موان 0.4 و الفا خرجت لنا 0.196. غنحسبو كلشي غنلقاو زد كتساوي عندنا 0.599 متر. دونك غنستنتجو هنا غنكالكولو لي زارماتور ديالنا، لي زارماتور طوندو، حيت حنا لقينا ان المي ار انفيريور ا مي. دونك راه معندناش لي زارماتور كومبريمي، عندنا طوندو اللي كيكونوا في التحت. دونك حنا لي زارماتور طوندو كيساويو عندنا لو مومون. خصنا نحسبو ديالنا انه كتساوي لو مومون مي او اللي لقينا قبل سور زد فوا لا كونترانت داسيي. دونك لو مومون لقيناه حسبناه هو 0.2605 0.2605 على زد اللي لقيناها 0.599 فوا لا كونترانت داسيي هي 434.782. خرج لينا كلشي 10 في 10 أس ناقص 4 متر كاري. خاصنا نحولوها لسنتيمتر كاري كما قلنا باش نستعملو الطابلو ديالنا. دونك خاصنا نضربوه في 10 أس 4 غنلقاو 10 سنتيمتر كاري. دونك كتساوي 10 سنتيمتر كاري. نوريكم من بعد كيفاش غنلقاوها في الجدول. دونك لقينا كتساوي عندنا 10 سنتيمتر كاري. دونك هما لي زارماتور اللي كيكونوا لتحت هما لي زارماتور طوندو. دونك 10 سنتيمتر كاري غنمشيو نقلبو في الطابلو هنا شكون اللي قريب كنلقاو لو 20. لو 20 غناخدو 2 ديال 20 اللي كيساوي عندنا 6.28 وغنزيدو عليها وحدة ديال 25 نفسي اش ديال 25 هي 4.91. دونك إلا جمعناهم غنلقاو تقريبا إلا جمعنا 6.28 زائد 4.91 غنلقاو تقريبا 11. دونك راه فايتة هادي. دونك اوني سيكوريزي. دونك راه غناخدو جوج ديال اش ديال 20 وحدة ديال اش ديال 25. دونك غنديرو جوج ديال 20 وحدة ديال 25 والفوق راه غيبقى دي زارماتور دو مونتاج اما دير ديال 8 ولا 6 ولا 8. هاد اللي تحت هما اللي عندنا خصنا كالكولي هو طوندو. مرحبا بكم أصدقائي، وتتمة على الفيديوهات السابقة بالنسبة لا فليكسيون سامبل pour une section rectangulaire dans l'état limite ultime. دونك غناخدو واحد ليكزامبل هنا ديال اون بوتر اللي الاش ديالها كتساوي 0.65 متر، اي انها 65 سنتيمتر. هنا بالنسبه من هنا 65 سنتيمتر. بالنسبه للدي
60 سنتيمتر من الراس ديال لابودر جوسكا لي زارماتور طوندو. عندنا دي بريم كتساوي 5 سنتيمتر من الراس ديال لابودر جوسكا لي زارماتور كومبريمي. وبالنسبة لبي لارجور هي 25 سنتيمتر. هما هنا كتبتهم هنا. اش كتساوي 0.65 متر، دي كتساوي 0.6 متر، بي 0.25 متر، و دي بريم كتساوي 0.05 متر. إذا وعندنا لابورتي ديال لابودر هي 8 متر. لابورتي ديال لابودر 8 متر. وعندنا جي لا شارج بيرمانونت كتساوي 3 طون سور متر. وعندنا ولكن ما داخلاش فيها لو بوا بروبر ديال لابودر، خصنا ندخلوها. وكاين هنا لا شارج ديكسبلواتاسيون اللي كتساوي 1.5 طون على متر لينيير. وعندنا اف او كتساوي 500 ميجا باسكال، و اف سي 28 كتساوي 25 ميجا باسكال. اذا هنا غنحاولوا نديروا لو فيغاياج نكالكوليو ونتبعوا لو دياغرام اللي شفنا قبل. اول حاجه خصنا نلقاو لو مومون. اذا غنشوفوا كيفاش خصنا نلقاو لو مومون نكالكوليو، ومن بعد نحسبوا مي وغنقارنوا مي افيك مي ار، وغنشوفوا واش حنا في بيفو ا ولا بيفو بي. دونك غنشوفوا. اذا اول حاجه اللي خصنا نكالكوليوها هي لو مومون. هاد لو مومون خصنا نكالكوليو. كما كنعرفوا ان عندنا اون بوتر ايزوستاتيك، دونك كنعرفوا نحسبوا لو مومون ماكسيمال ديالها هو كيساوي ان la charge répartie PU fois L carré, la longueur de la poutre, de la portée de la poutre, donc sur 8. Donc PU كنحسبوها كيفاش كنحسبوها؟ بما اننا dans l'état limite ultime كنشوفوا دونك كنحسبوها بحال هكا ان PU كتساوي عندنا 1.35 fois G plus 1,5 fois Q. دونك اول حاجه من نبغيو نحسبو خاصنا نعرفوا ان لابودر ما مدخلينش لو بوا بروبر ديال لابودر. دونك هنا الجي اللي عندنا هنا ما داخلش فيها لو بوا بروبر ديال لابودر، دونك خاصنا ندخلو في الكالكول. دونك بي او كتساوي عندنا 1.35 عامل ل 3 ديال لا جي هنا اللي عندنا بلس لا هوتور ديال لابودر. بما ان لا هوتور ديال لابودر كتساوي 0.65 هي اش فوا بي اللي عندنا لا لارجور هي 0.25 هي هنا كما هنا فوا لا طونسيتي دو بيتون 0.5. هادي راه بالطون على المتر كوب. دونك خصك تعرفها حتى ما تغلطش في التحويل. دونك قلنا 0.65 فوا 0.25 فوا 2.5. هذا كتسمى لا طونسيتي دو بيتون عامل بلس غتزيد على 1.5 فوا كي اللي كتساوي عندنا 1.5. اذا الريزلتا ديال بي او هو كيساوي 6.84 طون سور متر لينيير. ما تغلطش في الوحده، طون سور متر لينيير، ضروري طون سور متر لينيير باش نكالكوليو لو مومون. دونك لو مومون باش نكالكوليو قلنا سي بي او سي لا شارج ريبارتي فوا ال كاري لا لونغور لا بورتي ديال لا بودر على 8. دونك قلنا بي او كتساوي 6.84 فوا 8 كاري، 8 هي ال 8 كاري سور 8. دونك كيساوي عندنا كلشي كيساوي عندنا 54.72 طون فوا لو متر. طون فوا لو متر هادشي طون فوا لو متر خصنا نحولوه ميغا نيوتن فوا لو متر. قلنا كيما عطيتكم في شحال هادي انه ان 1 طون كيساوي 0.01 ميغا نيوتن. دونك غنحولو غنديكاليو بجوج، دونك غتعطينا ميغا نيوتن. بالميغا نيوتن انا المومون كيساوي عندنا 0.5472. غير داك حركنا هنا بجوج، دونك 0.54
5472 ميغا نيوتن فوا لو متر. غير هو الوحدة حدي مع الوحدة باش ما تغلطش، دائما الوحدة ما تغلطش باش ما تغلطش. إذا نحسبنا هاد لو مومون. دونك أهم شيء هو لو مومون. لقيتي لو مومون غتبع الدياغرام راح تحسب الفراياج بكل سهولة. دونك من حسبتي لو مومون من حسبنا لو مومون. إذا غنعوضو في مو كما قلنا لا غولاسيون نتبعو حسب لو دياغرام. لو مو le moment c'est le moment sur B fois D carré fois la contrainte de béton. أول حاجة غنكالكوليو لا contrainte de béton اللي عندنا كما شفنا أن لا contrainte de béton كتساوي 0.85 فوا اف سي 28 على غاما بي ديال البيتون coefficient de sécurité ديال البيتون. دونك لو غاما دو هنا لا contrainte de béton كتساوي عندنا 0.85 في اف سي 28 اللي كتساوي 25 على غاما بي دونك كتساوي 1.5. دونك لا كونترانت دو بيتون كتساوي عندنا 14.16 ميغا باسكال. دونك غنعوضوها في مي، غنعوضوها في التعبير ديالنا. دونك لو مومون عندنا هو 0.5472 على بي هي 0.25 فوا دي هي 0.6 كاري وغنديرو كاري 0.6 كاري كنجبدوها من هنا أن دي هي هاد اللي كما قلنا. دونك دي كاري فوا لا كونترانت دو بيتون 14.16. دونك مو ديالنا كتساوي 0.429. دونك هاد ملي خرجت لنا 0.429 غنقارنوها مع مي ار. غنلقاو ان مي كبر من مي ار حيت حنا كنخدمو في اف او اللي كتساوي 500 ميغا باسكال. كما قلنا كنحطو الريزولتا مي ار ديريكت لان حنا عرفناها دابا الحق تحفظها ان مي ار كتساوي 0.372. دونك مي راه كبر من مي ار. دونك هنا راح ني في بيفو بي. دونك غنحتاجو on a besoin des armatures comprimées. ضروري les armatures comprimées. دونك بما حسبنا مي ديالنا لقيناها كبر من مي ار هنا نحتاجو لي زارماتور كومبريمي. دونك غنتبعو لو دياغرام في هاد الجهة. دونك on a besoin des armatures comprimées. أولهم غنحسبو إبسيلون اس ديال ديفورماسيون ليميت دو كومبريسيون. دونك كتساوي عندنا 3.5 في 10 أس ناقص 3 فوا بلوس إبسيلون أو عامل دي موان دي بريم على دي موان إبسيلون أو. إبسيلون أو كي كنحسبوها هي اف أو على غاما اس ديال لاسي لو كوفيسيون داسي فوا الموديل ديلاستيسيتي فوا الموديل ديلاستيسيتي. دونك إبسيلون أو كتساوي عندنا 500 كتساوي عندنا إبسيلون أو كتساوي اف أو كتساوي 500 على غاما اس اللي كتساوي عندنا 1.15 فوا الموديل ديلاستيسيتي 200,000. دونك كتساوي إبسيلون أو كتساوي عندنا 2.17 في 10 أس ناقص 3. ملي غتحسبوها غتلقاوها 2.17 10 أس ناقص 3. دونك غنعوضو القيم ديالنا اللي لقيناهم ديال الديفورماسيون باش نلقاو إبسيلون سي إبسيلون اس. دونك كتساوي عندنا 3.5 في 10 أس ناقص 3 بلوس إبسيلون أو اللي كتساوي عندنا 2.17 في 10 أس ناقص 3 عامل 0.6 دي كتساوي عندنا 0.6 كما عندنا هنا. وعندنا موان دي بريم اللي كيساوي عندنا 0.05 ها هي على 0.6 دي ناقص إبسيلون أو. إبسيلون أو كتساوي عندنا 2.17 في 10 أس ناقص 3. كلشي كيساوي عندنا أن إبسيلون إس كتساوي عندنا 3.03 في 10 أس ناقص 3. إذا هنا حسبنا إبسيلون إس ديال ديفورماسيون. إذا هنا من حسبنا إبسيلون إس اللي لقيناها 3.03 في 10 أس ناقص 3. خاصنا نقارنوها مع إبسيلون أو.
خصنا نقارنوها مع إبسيلون أو. دونك إلا كانت عندنا بما أن حنا لقينا إبسيلون إس كتساوي 3.03 10 أس ناقص 3 راه كبر من إبسيلون أو اللي لقيناها 2.17 في 10 أس ناقص 3. دونك بما أن إبسيلون إس كبر من إبسيلون أو دونك غنعتمدو على هاد كاع اللي كاين هنا لا كونترانت هنا لا كونترانت هادي. دونك لا كونترانت كتساوي اف او على غاما اس. دونك هي 500 ميجا باسكال على 1.15 اللي كتساوي 434.782 ميجا باسكال. دونك لقينا هاد لا كونترانت دا سي دونك لقيناها 434.782 ميجا باسكال. Donc, nous calculons le moment, on peut calculer epsilon S de déformation. Donc, nous calculons la contrainte. Donc, nous allons calculer le moment R. Le moment R, comme dans la relation, mu R fois, باش نكالكولي le moment R, كتساوي le mu R fois B fois D carré fois la contrainte de béton. La contrainte de béton. Donc, mu R, كما قلنا حنا في FE 500 ميجا باسكال كتساوي 500 ميجا باسكال كما في التمرين. دونك mu R كتساوي عندنا 0.372 ها هي فوا B ديال لابوتر هي 0.25 فوا D كما هنا masse de la poutre jusqu'à les armatures tendues donc 0.6 fois la contrainte de béton اللي كتساوي اللي حسبناها قبل هي 14.16. دونك حسبنا كلشي لقينا 0.474 ميجا نيوتن فوا لو متر. دونك ديما الوحدات كتبهم قادين وكلشي باش ما تغلطش. دونك حنا خرجنا لو مومون R est égal à 0.474 ميجا نيوتن فوا لو متر. دونك من حسبنا لو مومون R إذا هنا غنتشاقلو في الدياغرام هنا غنلقاو زد ار باش نكالكولوها هي دي عامل لواحد موان 0.4 ألفا ار. دونك بوغ كالكولي ألفا ار كما عندنا في المعطيات هنا دونك ألفا ار إتيكال 3.5 في 10 أس ناقص 3 على 3.5 في 10 أس ناقص 3 بلس إبسيلون أو. إبسيلون أو راه كالكوليناها قبل دونك إبسيلون أو لقيناها هي 2.17 في 10 أس ناقص 3. دونك غنكالكوليو ألفا ديالنا دونك إتيكال 3.5 في 10 أس ناقص 3 على 3.5 في 10 أس ناقص 3 بلس 2.17 في 10 أس ناقص 3. دونك ألفا إغ غتساوي عندنا 0.617. دونك ملي غنلقاو هاد ألفا إغ غنعوضوها هنا باش نلقاو زد. دونك زد دي كنعرفوها كتساوي 0.6 عامل واحد موان 0.4 فوا ألفا إغ هي 0.617. دونك زد إغ كتساوي عندنا 0.45 متر. دونك ألفا دونك زد إغ كتساوي عندنا 0.45 متر. دونك من كالكولينا زد ار هنا غنحسبو لي زارماتور كومبريمي ا بريم و لي زارماتور طوندو لي ا. دونك كومبريمي كيكونوا الفوق هو ا بريم هي اللي غنكالكوليو دابا لي زارماتور اللي كاينين الفوق لي زارماتور كومبريمي. دونك ا بريم كتساوي عندنا لو مومون مو اللي حسبناه في الاول موان لو مومون ار على دي موان دي بريم fois la contrainte d'acier. Donc, غنكالكوليو هادشي. دونك لو مومون حسبناه قبل لقيناه 0 لو مومون مو هو 0.5472 موان 0.474 على دي هي 0.6
moins D prime هي 0,05 كلشي فوا لا كونترانت هي 434.782. دونك غنكالكولي كلشي غنلقاو أن أ بريم كتساوي 3.06 في 10 أس ناقص 4 فوا لو متر كاري. إذا هنا غنحولها لسنتيمتر كاري، خصنا نضربوها في 10 أس 4 غنلقاو أن أ بريم كتساوي عندنا 3.06 سنتيمتر كاري. هاد اللي غنلقاو هما لي زارماتور اللي كاينين الفوق، هما اللي بهذا غنستعنوا بالجدول باش غنعرفوا شحال خصنا لي زارماتور ديالاش وداكشي. غنشوفوا كيفاش غنلقاوهم من بعد. غنشوفوا هادو بعدا سون دي زارماتور كومبريمي اللي كاينين الفوق. دونك هنا غنحسبوا عاوتاني لي زارماتور طوندي اللي كاينين لتحت انفيريور ا. دونك كتساوي عندنا لو مومون ار على زد ار بلس لو مومون مو موان لو مومون ار على دي موان دي بريم، كلشي عامل كضرب في لا كونتران في الغاما اس على اف او. دونك هادشي حسب لو دياغرام، غتبع الدياغرام غتحسب هداك الشيء. دونك حنا حسبنا مومون ار لقينا 0.474 على 0.45 ديال زد ار بلس المومون ميو هو 0.5472 موان 0.474 ديال المومون ار على دي 0.6 موان 0.05 ديال دي بريم، كلشي عامل 1.15 على 500. دونك كلشي ا غتخرج لنا 24.28 في 10 أس ناقص 4 متر كاري. غنضربوه في 10 أس 4 باش نلقاو بالسنتيمتر كاري. دونك هنا غنلقاو أن ا كتساوي عندنا 27.28 سنتيمتر كاري. دونك هادو هما لي زارماتور طوندي. غنحاولو نلقاوهم في الطابلو كيفاش، وداكشي غنشوفوه دابا. Donc, pour le ferraillage, on a trouvé que A' pour les armatures comprimées, les qui supérieures, 9 supérieures, donc on a trouvé 3,06 cm². غنمشيو للطابلو هنا غادي نلقاو الأقرب حاجة هنا غنحتاجو 3 بار. هاد الجهة كنكونو لي نومبر دي بار، هاد الجهة كيكون لي ديمونسيونمون. دونك مثلا هنا 12 لا باغ دو ديامتر 12 ديامتر ديال 12 3. دونك 3 ديال 12 عطاتنا 3,39. دونك راه كبر من هنا. دونك غنحتاجو في الفوق 3 باغ ديال اش ا ديال 12. 3 باغ ديال 12. بالنسبة هنا لقينا بوغ لي زارماتور طوندي اللي كاين انفيريور هي خرجت لنا 27.28 سنتيمتر كاري. دونك غنمشيو للطابلو أقرب حاجة تقريبا. غنحتاجو هنا 6 باغ ديال 25. 6 باغ ديال 25 خرجت لينا 29.54. دونك راه كبر من هنا. دونك راه نستعملو 6 البارات ديال اش ا ديال 25. هادشي ديال 25. Merci de votre attention. شكرا أصدقائي على المشاهدة.